والله مشكلة، تبغى حارة تطلع برا حارة. الساعة 12 طفيتوها علينا ليش؟ الله ينتم عليكم، الله لا يوفقكم. اي والله بين كربلاء ونجف لا تعرفون خدام، لا تعرفون زوار، الله لا يوفقكم، الله ينتقم على روسكم ان شاء الله. شنو بشر، شنو بشرية؟ هسه انتم مالكم غير ضبط شي، مالكم بالعرق. الله اكبر، ليش؟ شنو السبب فيه؟ كل زوار شربوا سيدي ومولاي سيد الشهداء. الله يوفقكم، الله لا يوفقكم. اي والله جاء محمد وآل محمد. اي والله تطلع برا حارة، تظل حارة، حيرة، شلون حيرة ربي؟ الله لا يوفقكم. اي والله.